السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. انتهينا في الثلاث فيديوهات السابقين فيما يسمى الأقمار الصناعية، وإثبات أن جبال الأرض ما هي إلا نباتات. وإن شاء الله موضوع الأقمار الصناعية ده هنرجع له تاني في حل مشاكل جيولوجية عن طريقه وعن طريق أدلة أخرى. حل مشاكل جيولوجية السادة الجيولوجيين يعني ما شاء الله مخرفين فيه تخريف عالي يعني. أقصد واضعي العلوم، الجيولوجيين واضعي العلوم، وليس الدكاترة اللي موجودين في الكليات أو الطلبة أو غيره. لا، أنا أقصد واضعي العلوم، هم دول اللي مؤلفين تأليفات ضخمة يعني. لكن هنبتدي في الفيديو ده موضوع تاني خالص، أدلة تاني خالص. احنا زي ما حضراتكم شايفين كده في حاجة اسمها الصحراء البيضاء عندنا هنا في مصر. فهنخش على ويكيبيديا نشوف هما بيقولوا ايه، والصحراء البيضاء دي الاشكال اللي فيها متكونة ازاي. اليوم هنا بيقولوا الصحراء البيضاء تقع في مصر على بعد 45 كيلومتر الى اخره من التفصيلات الصغيرة دي. وبعد كده وتملك أيضا صخرة ضخمة طباشيرية تحتوي الصحراء على العديد من التشكيلات. هو ده اللي يهمنا، التشكيلات التي تم إنشاؤها نتيجة لعاصفة رملية عرضية في المنطقة. يعني الأشكال اللي زي اللي احنا شايفينها دي اتشكلت نتيجة عاصفة رملية عرضية في المنطقة، يعني رمل فضل يتجمع لحد ما كون الشكل ده. ده رأي السادة الجيولوجيين وضع علم الجيولوجيا. وتعد الفرافرة والصحراء البيضاء المكان المهم إلى آخره يعني. والتكوينات الرملية دي الحقيقة كل اللي بيشوفها بيشبهها بالمشروم، لكن اللي أنا بقوله إنها هي فعلا مشروم. وتعالوا نعمل مقارنة كده سريعة زي ما تعودنا ما بين الصخور دي الرملية وما بين المشروم شكله ايه. نبص كده على السريع. دي اول مقارنة معانا اهو. على اليمين مشروم طبيعي، وعلى الشمال الاشكال الرملية اللي هم بيقولوا عليها اتكونت نتيجة تجمع الرمل فوق بعض. وسبحان الله يعني اتجمع فعمل الشكل ده لوحده عن طريق الرياح. يعني المطرة والرياح والشمس، فكل ما الرمل يجي بشوية، يعني الهواء يجي بشوية رمل فيجمع الرمل فوق بعض، والمية يتصلب ما تفهمش ازاي فيعمل الشكل ده. مع ان زي ما احنا شايفين اهو نفس شكل المشروم. نشوف صورة تانية هنلاقيها كلها نفس الموضوع، نفس الشكل اهو. برضو التشكيلات الرملية عملت لنا نفس شكل المشروم، سبحان الله عملته لنا صخرة. وادي الساق واضح اهو اهو. ادي الساق هنا اهو، وهنا الساق في المشروم الاتنين واحد. والتفريعة يمين وشمال، الزهرة من فوق هي نفس الزهرة. الرمل الهواء والرمل هيعمل ده ازاي مع الشمس والمطرة؟ مش فاهم انا، يعني بيتكلموا الناس ما عندهمش ادنى عقل ولا ايه، مش عارف. ودي الصورة اللي بعدها برضو نفس الكلام، الساق الساق. الحتت اللي فوق دي مع مرور الزمن هي بتتكسر، او حتى لو ما بتتكسرش المشروم انواعه كتير، يعني اشكاله كتير والوان، ومش اشكاله بس، الوان كمان يعني. لكن اللي هم يقصدوه غالبا ان دي زي صخور جيرية او طباشيرية، والرياح جت برمل، فخبط الرمل ذرات الرمل الصغيرة فضلت تخبط في الكتلة الصخرية دي او الطباشيرية دي، وتنحت فيها من جميع الجهات. يعني تنحت من هنا وتنحت من هنا ومن هنا ومن هنا. وسبحان الله يعني الرياح اللي جاية دي عارفة هي بتعمل ايه، ذكية نبيهة.
بتشكل التشكيل اللي هي عايزاه، وكل صخرة بشكل معين بنفس شكل المشروع يعني. وكأنها الرياح دي جاية بصور أو باستنباط، عشان تعمل زيها. هي في مخيلتها الرياح دي مع الرمل جاية باستنباط تعمل نفس الأشكال دي، فتفضل تنحت من هنا وتنحت من هنا ومن هنا ولما يجي حد يسألهم حضرتك هي الأشكال الصخرية دي اتكونت ازاي، أو هي اسمها ايه، يقوم يرد عليه يقول له دي تكوينات جيولوجية. ازاي اتكونت التكوينات الجيولوجية دي؟ يقوم يقول له بالتخريف اللي احنا قلناه من شوية ده، اللي هو عن طريق الرياح محملة بالرمل، ذرات الرمل الصغيرة، فتفضل تخبط من جميع الجوانب فتعمل رقبة. وسبحان الله يعني عارفة هي بتعمل ايه. يعني بتفضل تنحت من جميع الجوانب وتعمل ساق في النص عند ما يسمى مركز العزوم. للدارسين الهندسة أو غيره، في حاجة اسمها مركز عزوم الشيء، اللي هو مركز الثقل بتاعه، اللي هو التوازن. يعني الساق اللي في النص دي او الساق بتاع النبات بيبقى شايل النبتة من جميع الجوانب، هي نفس الوزن. لكن مش شرط ان هو يكون في النص بالظبط، ممكن يكون منحرف يمين شوية او شمال شوية. لو هو منحرف يمين شوية بيبقى التقل هنا مثلا، لو هو الساق هنا كده في الحتة دي، التقل بيبقى هنا اكتر وهنا خفيف. فهو بيبقى جاي عند مركز الساق، جاي عند مركز العزوم بالظبط، عشان الثمرة ما تقعش لا يمين ولا شمال. فبرضه سبحان الله الهوا والرمل عارف هو بيعمل ايه، بيعمل ساق في المكان اللي فيه اتزان بالظبط للثمرة، بحيث الثمرة ما تنكسرش وتقدر تشيل كل التقل ده. حاجة غريبة جدا يعني. نشوف الصورة اللي بعدها اهو، برضو نفس الكلام. بس لازم نراعي في الحسبان ان مرور الوقت والزمن بيكسر اي ثمرة. يعني الحاجات اللي اتصلبت وبقت صخور دي لازم هتتكسر، في الاشكال تبقى مختلفة شوية، يعني غير شكلها الاولاني خالص اللي هو كان من الاف السنين. فنشوف صورة تانية. برضو هنلاحظ هنا هنلاقي فيه تكسير، الجزء ده مكسور، واللي ورا غالبا الثمرة واقعة يعني متكسرة. نفس الكلام. صورة تانية. صورة تانية برضو، وادي تشكيل جيولوجي تاني اهو. ودي هنا مكسورة وواقعة، اللي هو الطبق اللي فوق ده مكسور وواقع. برضو هنا زي ما قلنا، برضو الهواء والرمل عارفين هما بيعملوا ايه، بينحتوا ازاي على حسب الخطة الموضوعة. اهو هنا متكسر اهو، يعني الأجزاء الخارجية واضح إنها مكسرة وواقعة يمين وشمال، ودي حتى لسه سليمة اهي يعتبر يعني. صورة تانية بغض النظر عن الباليه اللي حاصل ده، بس ما علينا. اهو دي حاجات متكسرة جامد جدا، التشابه واضح جدا برضه اهو. هنا من غير الثمرة، ودي كمان تشكيل جيولوجي تاني، وهنا كمان. بس هنا يبدو ان احنا معانا هركليز وواضح ان هو كسرها. ودي تقريبا اهم واكبر واحدة في الصحراء البيضاء. يعني حتى نلاقي اللي يروح هناك يلاقي عاملين حواليها سور، والتشابه واضح قوي يعني. ودي كمان واحدة. ودي بصراحة مش عارف هي في الصحراء البيضاء ولا في مكان تاني، لان هيجي معانا برضو نفس الفطر او المشروم ده في العالم كله، بس انا حبيت ابتدي بالصحراء البيضاء اللي في مصر يعني.
ومش شرط ان انا كل فطر متحجر اجيب قصاده نفس الشكل فطر طبيعي دلوقتي يعني. مش شرط، ولكن احنا فهمنا الفكرة ان كل دي فطريات نباتات، صخور، صخور، وتصلبت بمرور آلاف السنين. واحدة تانية، ودي اللي راكبينها دي لو بصينا عليها من فوق هنلاقيها نفس الانحناء بتاع ديت. والشرايح اللي تحت دي هي عشان قريبة من الأرض شوية، فهي ايه نازلة لغاية تحت يعني، غطسانة في الأرض. الشرايح دي هي دي اللي هي الشرايح دي. برضو دي تشكيلات جيولوجية. الهواء والرمل هما اللي فضلوا ينحتوا فيها، وبرضو عملوها شبه المشروم. حاجة غريبة جدا. وطبعا لو سألناهم الصخرة التباشيرية دي أو الجيرية دي اتعملت ازاي، هيقولوا طبعا الهواء والرمل. وكأن الهواء والرمل ده يعني عامل زي المكنة، بتديله اسطمبة بيعمل زيها بالظبط. يعني عامل زي ثمرة المشروم بالظبط، او انواع الفطريات نفس الشكل بالظبط. يعني الحقيقة يا جماعة ان اللي بيحصل ده، اللي احنا شايفينه من كم التزوير في كل شيء، ما هو الا يعني لا مؤاخذة ارتصة واستحمار واستلطاخ لخلق الله من اللي بيسموا نفسهم قادة ومفكرين ان هم بيديروا الارض كيفما ارادوا. لا، الارض لها خالق مدبر، هو اللي بيمشيها كيفما اراد، مش زي ما هم عايزين. ولذلك زي ما احنا شايفين كده في ثورة لكشف التزوير في العلوم وفي كل المجالات يعني، كتير جدا. يعني في ناس كاتبين لي في التعليقات معقولة الحكومات الدول الأرض كلها مجمعين على التزوير وبيزوروا كل شيء لا طبعا مش حكومات الدول كلها. الدول اللي بتسمي نفسها عظمى هي دي القائمة على التزوير في كل شيء. كل ما هو احنا شايفينه مزور هم دول القائمين عليه، والباقي بيردد اللي هم بيقولوه، بيدرسوه في كليات سواء كان دكاترة او طلبة. مين اللي حط العلوم دي؟ هم، مش الدكاترة اللي في الكليات او الجامعات. لا، الرؤوس الفاسدة دي هي اللي حطت العلوم المزورة. طيب التزوير الشامل اللي على جميع الأصعدة ده، هم هيستفادوا منه ايه؟ الحقيقة الفايدة هي زي ما ربنا قال: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. فالناس دول باكتشافاتهم، يعني هم بيكتشفوا وبحوثهم واختراعاتهم كل يوم بيكتشفوا صدق الله وصدق القرآن وصدق الرسول صلى الله عليه وسلم وصدق الإسلام. ولكن ما هو إلا طمس لشمس الله. لكن طبعا استحالة ان هم يقدروا يعملوا كده. طيب هم في طمس معلومة ان الجبال اصلها نباتات، ايه الفايدة؟ او هيغطوا على الدين في ايه؟ هو كل اللي انتوا شايفينه ده هو تزوير لحقيقة وعمر الارض، وكشف يعني كيفية نشأة الارض وعمر الارض. يعني هم في كل مجال بيزوروا فيه ليه اسبابه اللي دعتهم للتزوير لطمس شيء في القرآن. لكن اللي دعاهم هنا بقى في موضوع الجبال ده ونشأة الأرض والموضوع مش موضوع جبال وبس. يعني أنا هروح بيكو لأبعد من كده كمان، بس كل حاجة هتطلع في وقتها. يعني حاجة حاجة، لأن أنا الموضوع ده ملقى على عاتقي إظهاره للناس. إن استحالة ربنا هيديني المعلومات دي وأنا أحتفظ بيها لنفسي. فأنا ملقى على عاتقي مهمة إظهاره للناس وإقناعهم بيه.
فالمهمة كبيرة شوية، وعشان كده بتأخر في عمل الفيديوهات. لان انا بحب افكر كتير جدا إيه، ازاي هطلع الادلة. لان انا زي ما قلت لحضراتكم قبل كده ان انا بقالي 3 سنين بجمع في ادلة، فالادلة بقت كتيرة جدا. هل ارص بقى ادلة زي ما يجي قدامي كده اقوله للناس وخلاص، ولا ارتبه بشكل منظم واشوف ايه اللي يخرج الاول وايه اللي يخرج بعد كده؟ لان ممكن انسان يبقى عنده فكرة جيدة وعمل جيد، بس طريقة اخراجه للناس توقد الفكرة من قبل ما تتولد. يعني ده اللي مخليني شايل الهم في الموضوع ده. لان انا ممكن اعمل حاجة اطلع ادلة قبل ادلة فما تقنعش الناس، فعشان كده بفكر كتير جدا ايه اللي يخرج للناس الاول وايه اللي بعد كده، عشان ما يبقاش فيه تعارض. يعني انا مثلا الرجوع للقرآن في الموضوع ده قدامي وشايفه وعارف الادلة وهطلع لكم الايات، بس ما ينفعش اقول لكم الايات من البداية. لان القرآن زي ما بيقولوا بيفسر بطرق مختلفة، يعني حمال اوجه. فانا مش هتكلم على القرآن الا لما اعرض لكم الادلة اللي بعدها على طول. اما اجي اعرض القرآن يبقى خلاص انتوا فهمتوا بقى الآية تقصد ايه من الادلة القوية اللي انا بعرضها لكم. لكن عامة يعني اثبات كل اللي انا قلته واللي لسه هقوله موجود ليه مرجعية في ايات الله في القرآن، وهنرجع له في الوقت المناسب. نكمل اللي احنا شغالين فيه. دي اشكال تانية من المشروم، بس ليها عاملة شكل قبة كده اهي. وده بغض النظر عن اللون، يعني الفطر او المشروم فيه الوان كتيرة جدا وهتشوفوهم معايا دلوقتي. ودي واحدة تانية برضو، ده منظر قريب ليها. وزي ما قلنا في حاجات متكسرة فشكلها مش واضح. ودي بتصرخ يا ناس انقذوني من المضللين. يعني بتصرخ بأعلى صوتها. دي دي هتكون صخرة جيرية واتشكلت عن طريق الهواء المحمل بذرات الرمل. يعني العقل، يعني شيء من العقل هنوصل، مش كتير، يعني عقل بسيط جدا هنوصل وبسرعة. دي تتكون او اي شكل تاني يتكون نتيجة تخبيط الهواء بالرمل. يعملوا ازاي كده ويعمل التجويفات دي ازاي؟ والقشور اللي نازلة دي او المنحنية، يعني دي زي ما تقولوا شاخت مثلا وكبرت وميلت لبره، فتتعمل ازاي دي؟ علاوة على ان الصخور نفسها اللي هم بيقولوا انها صخور جيرية او الطباشيرية، هي الصخور اتعملت ازاي؟ ده مناقض برضو لفكرة نشأة اي جبل او صخرة على الارض اللي انتوا بتتكلموا فيها. انتوا بتقولوا الصخور او الجبال نشأت نتيجة ضغط الالواح التكتونية في بعض فبتعصر لفوق. طب هو العصر اللي فوق بالصهارة ده هيطلع لنا جير ابيض؟ اي صهر نازل من بركان بيبقى لونه اسود، بيبقى حارق الصخور والمعادن والحديد الى اخره، فبيبقى لونه اسود ما هوش الوان. يجيب الالوان دي منين؟ ويتنحت ازاي؟ عن طريق الهواء والرمل. ده الشكل اللي بعده برضو فيه تكسير اهو، كتيرة جدا بقى زي ما حضراتكم شايفين اهو ورا. نفس الشكل اهو، برضو الصورة بتصرخ. يعني إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار إلى آخره لآيات لأولي الألباب اللي بيفكروا
بيعقلوا، يعني مش لاغيين عقولهم او حاطينها عاملينها زينة في الباترينا كده وخلاص، ومستنيين اي حد يجرهم ويشدهم ويفهمهم، هم يقولوا واحنا وراه. ده دول ناس طلعوا ورا الشمس، احنا هنعرف اكتر منهم ازاي؟ استحالة. اللي هم يقولوا عليه احنا بنقول وراه امين. محدش يفكر، محدش يتدبر. برضه حاجات متكسرة. هنا برضه هيركليز. وده برضه فطر غاطس لتحت كده، ففاقد الهوية والشكل يعني. ده بقى ايه؟ زي ما حضراتكم شايفين كده الالوان اللون الابيض ده منتشر في كل حتة في الصحراء البيضاء، عشان كده سموها الصحراء البيضاء. طب هو البياض ده جاي منين؟ لانه زي ما انتم شايفين كده ده شيء طارئ على الرمل، يعني رمل عادي اهو، وده شيء جه عليه. ايه ايه الابيض ده؟ اللي بيزرع المشروم، لان انا كنت زرعت من سنين. اللي بيزرع المشروم فيه الخاصية دي، هوريها لكم بدون ما نتكلم كتير. اهو شايفين حضراتكم اللون الابيض ده؟ الفطر او المشروم بيتزرع في قش او اي مادة شبيهة بالقش يعني. فبعد فترة بتبص تلاقي القش ده كسى باللون الابيض اللي هو موجود هنا ده، ومنتشر في كل حتة في الصحراء البيضاء. اوريكم شكل تاني اهو. ودي غالبا التقاوي، برضو التقاوي بتاعته بتعمل لون ابيض كده، فطر ابيض في كل حتة، بتبيض كل شيء اهو. ده بيبقى مزروع في كيس، وبعد كده الكيس بيتقطع، وبعد اسبوع او اتنين تلاقي كل القش كاسة لون ابيض. وهنا اخ برضو زارع مشروم اهو، عامل مشروع مشروم، برضو الفطر الابيض في كل حتة، في الاكياس، في الطبق، من اما بيتزرع او بيتوجد بيعمل الابيض في كل شيء ده، في كل حتة اللي هي كده اهو. الفطر الابيض منتشر، منتشر في كل حتة. وايت ديسيرت، الصحراء البيضاء اهو. ويرجعوا يقولوا دي صخور طباشيرية، واللي شكلها الهواء المحمل بذرات الرياح، بذرات الرمل. ابيض في كل حتة. نكمل اهو. ابيض برضه اهو. وده برضه فطر بس لونه مختلف، ولكن الالوان كتير، لسه هنشوف الوان تانية اهو. وهنا برضه اهي منتشرة في كل حتة، برضه صخور جيولوجية اللي شكلها الهواء والرمل. ينفع الكلام ده؟ ودي نظرة بانورامية برضه لفطر منتشر في كل الصحراء، عبارة عن زي قباب كده اهو. ده حد زارع هنا اهو مشروم، شكله جميل جدا. قباب قباب في كل حتة، قباب اهو. قباب. وهنا برضو البلورات الكريستالية دي آه، اهي في فطر شبهها بالظبط، يعني اقربها لكم شوية.
نفس الكلام، نفس الصوابع. بس لما يبقى غطسان شوية بقى والساق بتاعته تبقى مش باينة، الرمل مثلا تداري الساق، هيبقى اللي طالع فوق الأرض هو ده، اللي هي الصوابع دي، اللي هي الكريستال ده. طيب هو ده في مصر بس، في الصحراء البيضاء بس؟ لا، ده منتشر في العالم كله. وهنشوف مع بعض دلوقتي. هنا خرجنا برا مصر، نشوف بقى طب كان في مصر صخور جيرية شكلها الهواء والرمل. طب وهنا دي بقى شبه صخور طبيعية، مش جيرية، صخور عادية. شكلها ايه دي بقى؟ متفهمش. ردهم هيكون ايه؟ اي كلام طبعا. وده طبق الفطر. طبعا الساق غطسانة تحت في الأرض مش باينة، زي دي يعني. دي هتتكون جيولوجيا ازاي؟ يعني لما تيجي تسألهم، ولا إن سألتهم، يقولوا دي تكوينات جيولوجية. طب يا عم الحاج، ازاي تكوينات جيولوجية؟ هيعمل الشكل ده ازاي؟ ولا ده طبق طاير؟ اهو مفل، اهو باين ان هو شيء صخري. اللي هو ايه؟ اللي هو كان فطر وبقى صخور تسلط. وهنا برضو بأنواع مختلفة وأشكال. اهو نفس الكلام برضو هنا. بس هو يعني الفطر يعني ما بيلتزمش بشكل واحد في كل حتة، لا متنوع. فأنا بجيب لكم أقرب حاجة ليه، لكن ليها أشكال كتيرة جدا. مش بعيد نلاقي شكل، ممكن ألاقيه بعدين وأظهره لكم وأوريه لكم. نلاقي شكل واخد شكل شرايح كده. اهو كله نلاقي له ساق، ساق وشايلة الثمرة من فوق. صخرة هتتعمل لها ساق ازاي؟ يعني حاجة زي كده. انا بجيب اقرب شكل، او زي كده، يكون الباقي اتكسر. هنا اللي فوق ده الثمرة اللي فوق شرايح، ودي شرايح. برضه هيقولوا دي صخور اللي انشأها الهواء والرمل. اهو. هو برضه ساق وثمرة. اهو كتل فطر وساق، والثمرة فوق الساق، زي دي. وهو برضه يعني شوف الألواح التكتونية بتبدع لينا ازاي. ده كده الواحد بقى يقول سبحان الألواح التكتونية، والعياذ بالله، لا إله إلا الله. يعني الشكل قريب من دي، أو نوعا ما دي، أو دي، أو حاجة زي كده، أو كده، أو دي، أو دي. والشكل ده برضو قريب الشكل من ده، الفطر ده. واهو، واهو، واهو برضو في حاجات جميلة زي كده. ودي، والفطر المجاور لبعضه ده، يعني مدي على لون بني. ودي يعني بحاول اجيب لكم القريب، يعني نوعا ما. ودي قريبة جدا. برضو الالواح التكتونية مروقان على الاخر.
لازم يكون ده نبات. استحالة يكون صخور طالعة بشكل عشوائي ابدا. استحمار فعلا للبشر، استحمار واستلطاخ. بس لازم يعرفوا ان العرب خرجوا من الاستحمار والقرطسة. اهو، ودي اوضح برضو، ودي اوضح واوضح. شوف حتى الكيرف اللي فوق ده هو برضو. ودي بتصرخ، بتصرخ وتقول انا اهو، انا مشروم يا ناس. اهو، ودي كمان، ودي برضو كمان. كذا نوع اهو، منتشر في العالم كله. اهو، او حاجة زي كده يعني. ودي من غير الثمرة، واقعة منها مكسورة. شكل تاني ممكن يناسبها دي، الشطر ده او ده او ده، او حاجة زي دي كده. وهنا الاخ ده غالبا من السعودية، ليه قناة، مصور الصخرة دي على شكل سيارة عربية. فبيقرب، هنقرب هنا اكتر. والساق اهو في النص برضو، لمن كان له قلب. تكون صخرة جيولوجية، صخرة جيولوجية ليها ساق في النص وشبه المشروم. هو حتى هنا اللي يتفرج على الفيديو موجود على اليوتيوب، اكتب صخرة على شكل سيارة، هتلاقيه هو نفسه بيقول وهو بيصور من تحتها كده فيها شبه من المشروم. يعني مفيهاش شبه من المشروم، ده هي مشروم. التجويف اللي تحت ده اهو، التجويف اللي تحت الثمرة زي ما موجود هنا موجود هنا. يبقى برضو الألواح التكتونية هي اللي عصرت وعملت لنا الكلام ده. فاحنا عشان نفكر مع بعض بصوت عالي في الصخور الجيولوجية دي ازاي اتكونت، ما قدامناش غير آه، حل من ثلاثة. لازم يكون حاجة منهم، ما ينفعش ثلاثة او اتنين. اما ان زي ما هما بيقولوا ان دي صخور جيرية او اي نوع تاني اتكونت نتيجة ضغط الهواء المحمل بالذرات الرمل، ففضل يشكل وكأنه عارف هو بيعمل ايه. يعني الهواء والرمل عارفين هما بيعملوا ايه، جايين لمهمة محددة، لتشكيل ونحت من تحت كده عشان يبقى فيه التجويف التحتاني، فيعملوا كل حاجة. فغريبة سبحان الله، بعد ما ده يحصل في طبعا زي ما هم بيقولوا في ملايين السنين، نلاقيها فيها شبه من المشروم. حاجة غريبة جدا. او الصهر، لو قلنا ان الصهارة وضغط الالواح التكتونية هي اللي ضغطت من تحت كده، بس هتضغط، تضغط ازاي عشان تضغط وتعمل لنا الشكل ده؟ ما قدامهاش غير كده، اللي هو يتعمل له اسطمبة زي ما انا هعمل كده دلوقتي. اهو انا جبت ورقة وحاولت اعمل الثمرة اللي فوق الساق، اعمل لها اسطمبة. اهو، وبعدين قمت جايب ورقة تانية وبحاول اعمل الساق اللي هو على شكل ماسورة.
وركبوا فيها. دي كده كلها اسطمبة. وبعدين الاسطمبة دي نبتدي تتحقن من تحت، لان هو كده المفروض ان ضغط الالواح التكتونية هيعصر الصهارة لفوق فيملى الاسطمبة، وحد يكون مجهز لها الاول، يعني مجهز لها الاسطمبة وحاططها وعارف الصهارة هتطلع فين فاني حتة من الارض بالظبط، ويقوم حاطط لها الاسطمبة. وطبعا الاسطمبة دي مينفعش تبقى خشب لانها هتسيح من الصهارة اللي طالعة تحت، لازم تكون من معدن مقاوم للصهر، معدن عالي جدا عشان تتصب من تحت. وده شيء عذاب. يعني انا هبتدي اهو اصب بقى، عملت قرطاس وبصب الاسطمبة من تحت، اللي هو الحقن من تحت عن طريق الصهارة. طبعا مش عايزة تنزل، فانا جايب معلقة وعمال بنزل في الصهارة اللي المفروض هتتعصر من تحت وتطلع لفوق، وبعدين صبتها. فانا دلوقتي بقى ببتدي اقشر، يعني اللي عمل الاسطمبة دي من ملايين السنين للاشكال اللي شبه الفطر ده او المشروم، بعد ما يخلص خالص ينشف ويقعد مثلا قد 10 سنين كده ولا حاجة، على ما البركان اللي هنا في الحتة دي او الصهر في الحتة دي يكون خلاص راح مش هيصور بقى تاني، يقوم فاكك بقى الاسطمبة زي ما انا هعمل كده، ويحلها من هنا ومن هنا. وبعدين بقى يحل الاسطمبة بتاعت الساق زي ما انا بعمل برضو، وينضفها كده ويروقها وتبقى بالشكل ده اهو. وتبقى اتعملت لينا اشكال شبه المشروم في كل حتة في العالم وما هيش مشروم، ويبقى كده الالواح التكتونية هي اللي عملت. هل ينفع عاقل يقول كده؟ مين يعمل الاشكال دي الا اذا كانت مشروم؟ وهو ده الحل التالت، يا اما الهواء والرمل هو اللي شكل صخور فعملها بالشكل ده، او يا اما اتعمل اسطمبات زي ما انا عملت كده واتحطت في العالم كله في اماكن الصهر والصهارة اللي طالعة من بعض البقع في الارض في العالم كله، وبعدين اتصبت وبعدين اتفكت وبعدين انتجت لينا الاشكال اللي احنا شايفينها دي. ما حدش يقول كده، ده شغل جنان. ما قدمناش غير الحل التالت، وهو الحل السهل البسيط، ان دي فعلا ثمرة مشروم. ده فطر، اللي في العالم ده كله فطر، ونباتات تانية يعني مش فطر وبس، في اشكال لنباتات تانية كتير. هنكمل اهو زي كده برضو حاجات منتشرة في العالم، او زي كده اهو، او نوعا ما قريبة من دي، او دي، او دي، واشكال تانية بقى اهو. في حاجات زي كده، يعني ده مش عمود، مش حضارة عاملة عمود، لا ده نبات ساق. والثمرة من فوق يا اما اتاكلت بنسبة كبيرة يا اما هي الصغيرة دي، حاجة زي كده.
واحدة تانية اهي قريبة من دي بس على ضخامة. يعني دي برضو الألواح التكتونية تعملها ازاي، أو تشكيل الهواء بالرمل الرذاذ يتعمل ازاي، وليه اللي تحت دي بلون والسمر اللي فوق بلون تاني اهي، وكأن حد عملها وحطها فوق، طلع حطها فوق اهي. دي واحدة تاني برضو، ودي كمان قريبة الشبه من دي، وهو دي كمان. حتى هم هنا كاتبين عليها الجيومورفولوجيا اي كلام مجعلص يعني، جعلص الكلام عشان ما تعرفش تسأل بعد كده هتقول ايه تاني. يعني لما يقولك دي صخور جيولوجية مكونة جيولوجيا، هتسأل في ايه؟ ولا ده ناس عرفوا كل حاجة، فاستحالة انا سؤالي مش هفهم منه شيء، لما يشرح لي مش هفهم منه حاجة، فبالتالي مش هسأل احسن. هو قال لي انها صخور جيولوجية فهي صخور جيولوجية عن طريق علم الجيومورفولوجيا، اي لوجيا. برضه ودي برضو نباتات او مشروم الله اعلم، على حاجة زي مصطبة، وهي كمان اهو على تلة اهي، واللي تحت دي نبات برضو. وهيجي دور الصخور والجبال، يعني مش معنى ان انا اتكلمت على الصخور وجبال صخور المشروم ان انا كده خلاص خلصت الادلة. لا، دور الجبال جاي بأدلة ما تقلش في قوتها عن دي اهو، في كل حتة واشكال وانواع. ودي برضو صخور جيولوجية كونت ازاي ما تفهمش، متحاولش تفهم. ودول كمان حتى الراس اللي فوق اهي اختها، واقرب الشبه لدي كمان، هنا بني وهنا بني نفس الراس. او دي حاجة زي كده برضو اهو، او زي كده. وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير. احنا ما نقدرش نقدم بين يدي العلماء، هم يمشوا واحنا وراهم قطيع اهو كمان. وهنا الراء متهدل كده شوية، دي كمان اهو برضو ساق ووزن الجسم اللي فوق. مين يعرف يعمل كده غير النبات؟ اهو قريبة الشبه بالفطر ده، او ده تخين من تحت وفوق رفيع اهو، حاجة زي كده. يعني حتى الساق ملون، يعني جزء فاتح جزء اغمق شوية، وده يبدو انه جزء منه واقع. ودي حاجة جميلة جدا، يعني شوفوا هي عاملة ازاي، الساق تخينة جدا من تحت والورق متهدل من الجوانب، وسبحان الله في ممر واحد على صف واحد، وكأنه في جذر ماشي تحت الأرض في شبه خط مستقيم اهو، وكل شوية مطلع نبتة، يعني كل كام متر مطلع نبتة نبتة نبتة. الألواح التكتونية هتعمل لنا ده ازاي؟ الهوا والرمل هيعمل لنا ده ازاي في صخور
طباشيرية. ادي كمان اهي، ودي كمان، ودي كمان، منتشر في العالم كله. اهو، ده نوع تاني برضو، ده برضو نوع تاني، وده واضح ان هو متكسر شوية. ودي كمان واخدة شكل شرايح اهو، دي كمان، وكأنها حديقة ومزروع فيها ثمار ونباتات في كل حتة، وهي كانت حديقة بالفعل وتحجرت. ودي كمان هنا منتشرة في كل حتة. يعني الحاجات اللي خارجة من الأرض على مسافات متباعدة، هنا هنا هنا، مش هو ده ده أسلوب النبات في الخروج من تحت الأرض؟ هيكون ايه اللي بيخرج لو مش ده نبات؟ الصهارة تعمل كده. وهو كمان على شكل قمع من فوق. ودي واحدة تانية متاخد ليها كذا لقطة. ودي ودي نبتة تانية ممكن تكون مشروم او ملهاش علاقة بالمشروم، الله اعلم. انا جبت اقرب حاجة شبيهة ليها. دي برضو ازاي هتتعمل الا اذا حد عمل لها اسطمبة؟ وزي ما هما بيقولوا الكلام ده اتنشأ من ملايين السنين. طب حد كان قاعد يعمل في اسطمبات على وجه الارض كلها، وبعد كده يفك الاسطمبة وتاخد الشكل ده؟ ده تخريف. اهو شكل تاني اهو، قريبة الشبه بيها. وادي نوع تاني برضه متفرقة، بعد كل كام متر واحدة. ده كمان اهو، شمسية. دي كمان آه. لازلتوا بتقولوا عليهم علماء؟ ينفع يتقال عليهم علماء ولا مضللين؟ اهو اهو، برضه شكل تاني ومتفرقين، واحد هنا واحد هنا واحد هنا. ودي برضه حاجة تانية اهو. ودي دي كمان اهو. برضو الطبيعة مصممة تقلد لينا أشكال نباتات كتير. غريبة أوي الطبيعة دي اهو. يعني النباتات اللي فيها سمة ذات الطربوش دي كتير. ده شكل تاني
نباتات ذات الرأس، طربوش. وهو كمان اهو. نباتات برضو ذات الرأس. حاجات فعلا بتصرخ وتقول انقذوني من التضليل، برؤوني، قولوا للناس انا اصلي ايه. اهو. وانا بجيب كل اللي عندي عشان محدش يبقى ليه حجة، يعني مش واحد ولا اتنين ولا 10، عشرات. اهو. اشكال يبدو متكررة، يعني هي مش نفس الشكل، مش نفس الثمرة وانا بكررها، لا دي متكررة في العالم، فيبان انها متكررة كذا مرة، لكن ده انواع كتير. انا عملت اللي عليا، بس فاضل حضراتكم تعملوا اللي عليكم. اللي هو ايه اللي هتعملوه؟ باختصار، لو الانسان، لو واحد مثلا داخل مطعم وكل، وبعد ما كل قام غسل ايده بالصابونة بتاعة المطعم، ونشف ايده في الفوطة بتاعة المطعم، وخرج من غير ما يدفع، هل ده يصح؟ لا يصح. يبقى اذا مطلوب من حضراتكم دعم القناة بحيث تنتشر في العالم كله. يعني ما ينفعش تخش تتفرج وتقول ده حاجة جميلة جدا وتقتنع وتخرج وعادي كأنك يعني زي ما دخلت زي ما خرجت، يعني حتى تخرج ما تقولش السلام عليكم. وإن كان أنا ما مش طالب منك إن أنت تدفع تمن أكل، يعني مش هشبهها بموضوع المطعم. لا، الدفع بالنسبة لي هو إن أنت تساعد على نشر العلم الصحيح ده، إذا كنت شايفه صحيح. يبقى مطلوب من يبقى مطلوب من حضرتك آه، عمل كل ما هو بيحتاجه اي فيديو او اي قناة للانتشار. يعني انا ايه اللي مخليني تعب نفسي في عمل الفيديوهات دي والترجمة؟ اتعب نفسي في كل ده ليه يعني؟ وخاصة ان انا بلاقي تعليقات بطولة لسان وقلة ادب. انا استحمل كل ده ليه يعني؟ الا اذا كان عشان ربنا اعطاني شيء فانا عايز اعرفه للناس. وكمان خايف من حساب الله عز وجل ان هو علمني ده ومعرفتوش للناس. وانا قلت الحديث قبل كده، حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: من كتم علما ألجمه الله بلجام من نار يوم القيامة. فاللي دفعني لإنشاء القناة دي هو مخافة الله عز وجل ان هو يحاسبني، او ان المعلومات اللي اداهالي دي تندفن معايا، يبقى انا قصرت. فمادام انا ما بقصرش، يبقى مطلوب من حضراتكم عمل كل ما يلزم للوقوف جنب القناة. يعني لازم تشترك وتعمل كل حاجة وتدوس على اعجاب وتعلق وتعمل كل شيء ومشاركة، لان الحاجات دي مش كماليات، لا ده اساسيات لانتشار القناة. اذا ما كانش ده يحصل العلم ده مش هيوصل لحد، وانا عايز اوصله للعالم كله. اذا كنت شايفه صحيح فاعمل الحاجات دي، وهو ده يبقى بمثابة دفع الفلوس بعد ما تاكل في المطعم. لكن ما ينفعش تدخل وتخرج وزي ما دخلت زي ما خرجت.
يعني الاشتراكات دلوقتي في القناة بالعشرات. واللي يحزنني ان فيه قنوات تانية شغالة في الكلام الفارغ، الاشتراكات بالالاف وبالملايين. يعني والله عيب، عيب حاجة زي كده يعني. ودعم القناة بكل ما تستطيع إذا كنت شايف إنها فعلا بتقدم شيء قيم لابد إن هو يوصل للعالم كله. لكن ما ينفعش إن أنت تفضل متفرج كده وفقط، لازم يبقى ليك دور. وخاصة إن عمل زي ده آه، أكيد هيبقى فيه ثواب من ربنا عليه، مش عمل كده وخلاص. لانه نشر علم صحيح، علم العالم بيزور فيه، او زي ما قلنا القادة العالم بيزوروا فيه. فاذا ساعدت على نشر علم صحيح اكيد هيبقى فيه ثواب من عند ربنا. واشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.